تبارك تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. تبارك تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. تبارك تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. وتبارك وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. تبارك إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حسيسا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. فتبارك ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. فتبارك الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم وارزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. صدق الله العظيم. تكبير.